الزمالك حكاية تاريخ، الزمالك عراقة وأصل، الزمالك نجوم وأساطير، الزمالك أبيض بخطين حمر. أهلا بيكم في حكاية زمالك واللي بنقدمها لكم كل يوم خلال شهر رمضان المبارك. كل يوم حكاية جديدة وحدوتة جديدة من حكايات الزمالك على مدار 115 عام. وعشان تعرف حكاية النهاردة تابع معانا الفيديو. يلا بينا. حكاية زمالك، حكايتنا النهاردة عن أحد أهم لاعبي الزمالك في فترة الستينيات. حكايتنا النهاردة عن أيقونة نادي الزمالك لاعبا ومدربا. حكايتنا النهاردة عن كابتننا الكبير الخلوق جواهرجي الكرة المصرية، كابتن طه بسري. طه بسري بتبتدي حكايته مع الزمالك سنة 1965، وبالصدفة البحتة لما بيكون بيتدرب في سلاح حرس الحدود بيشوفوا نجم الزمالك أبو الناشئين كابتن علي شرف مدرب الزمالك في الوقت ده، وبيعجب بقدرات الشاب الأسمر وبموهبته الكبيرة، وبيكلمه وبيقنعه إن هو ينضم لنادي الزمالك. بيوافق طه بسري على الانضمام للزمالك وبيروح يقعد لمدة سنتين بيتدرب مع الناشئين في مراحل الناشئين وبيقدم مستويات ممتازة. لكن بتحصل حاجة غريبة جدا، كابتن علي شرف بيبعد عن النادي فترة. مسؤولي الزمالك في تجاهل تام لكابتن طه بسري، بينقطع عن التدريبات بسبب التجاهل ده وبيرجع تاني. لكن مسؤولي الزمالك بيفاجئوا طه بسري بطلب غريب جدا: ابحث عن نادي آخر من أجل فرصة اللعب. يزعل طبعا كابتن طه بسري، بيسيب الزمالك وما بيروحش تاني نهائي. بعد فترة بيشارك في دوري القوات المسلحة وبيشوفوا كابتن علي زيور مدير الكورة في النادي الاهلي، برضه بيعجب بقدرات الشاب الاسمر وبياخده معاه للنادي الاهلي وبيقدر يقنعه بارتداء التيشيرت الاحمر. وبيقعد كابتن طه بسري 3 شهور بيتدرب في النادي الاهلي في انتظار قيده في قائمة الفريق الاول عشان يلعب في صفوف النادي الاهلي. للصدفة البحتة بيرجع كابتن علي شرف على نادي الزمالك مرة تانية، بيعرف بالقصة، بيروح لكابتن طه بسري بيطلب منه وبيقنعه ان هو يسيب النادي الاهلي ويرجع على نادي الزمالك. كابتن علي شرف بيقدر يقنع كابتن طه بسري بالرجوع مرة أخرى لنادي الزمالك وبيوافق وبياخده وبيروح على نادي الزمالك وبينضم لنادي الزمالك بشكل رسمي وبيتصعد مباشرة للفريق الأول لكرة القدم في نادي الزمالك. وبكده بيكتب أول سطر في تاريخه مع نادي الزمالك كابتن طه بسري، بيعمل مسيرة كبيرة بتمتد لسنوات اللي من خلالها بيقدر يفوز على بطولة دوري وبطولة كاس، وبيعمل مسيرة عظيمة بأدب وأخلاق ومهارة وموهبة في الملعب كبيرة جدا وسط نجوم عظام زي فاروق جعفر وحسن شحاتة وعلي خليل وأسماء كبيرة كانت بتزامل كابتن طه بصري في الوقت ده، اللي بيروح فترة يلعب في العربي الكويتي وهناك بيقدر يزود شعبية نادي الزمالك في الوقت ده. والناس هناك بتحب كابتن طه بصري بشكل فظيع يعني وحبوه جدا. وبيرجع على الزمالك وبعدها بيعتزل كابتن طه بسري وبيتجه للتدريب، لكن كان عنده فترة طبعا مع منتخب مصر وشارك في 3 بطولات لأمم أفريقيا وسجل 4 أهداف، ومن الأسماء التاريخيين اللي بيتحط اسمهم في تسجيل الأهداف في تاريخ منتخب مصر. التدريب اللي ليه مسيرة كبيرة وتاريخ كبير مع كابتن طه بسري خلال مسيرته التدريبية، درب كل أندية مصر تقريبا ودرب في نادي الزمالك في الناشئين وفي الفريق الأول، وكمان درب منتخب مصر للشباب في كأس العالم 1987. لعل المحطة الأبرز في تاريخ كابتن طه بسري الله يرحمه كانت نادي إنبي، فبعد صعوده مباشرة للدوري موسم 2003 بيتولى تدريب نادي إنبي وبيعمل موسم تاريخي. وهو كمان العلامة في الموسم ده ان هو قدر يوجه الدوري ل 100 عقبة ويحرم الاهلي منه، دوري الشهير طبعا في 2004 دوري سيد عبد النعيم لما بيفوز على الاهلي في الماتش الاخير وبيوجه الدوري ل 100 عقبة. والسنة اللي بعديها على طول موسم 2005 بيتوج مع انبي بكاس مصر وبيعمل نجاحات كبيرة وبيفوز بأفضل مدرب مصري في الوقت ده. كابتن طه بسري عظيم جدا ورحمة الله عليه.
قدم عطاء كبير مع الزمالك سواء لاعب او مدرب في كل الاماكن اللي كان فيها، نفتخر بيه تملي وبوجوده في الفارس الابيض، ومن الناس اللي عملت شعبيه واسم كبير لنادي الزمالك، وما كانش بيخاف من حد، وكان رجل صاحب كلمه. ودي كانت نبذه عن كابتن طه بصري في حكايه 23 رمضان اللي بنقدمها لكم خلال الشهر رمضان الكريم، وكل يوم حكايه جديده وقصه جديده من حكايات نادي الزمالك. استنونا بكره وحكايه جديده من حكايات الزمالك على مدار 115 عام. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.